الفيديو بتاعنا مختلف تماما عن اي فيديو انا بعمله. النهارده احنا جالنا تليفون اوبو A53، طبعا مفكوك من كل حته، الظهر لوحده، البصمه لوحدها، المسامير مفكوك خالص. الجهاز ده محتاج ان احنا نجمعه تاني، وجبنا له الشاشه بتاعته وهنركبها. طبعا العميل اللي جابهولي في حد كان عنده وعمل معاه مشكله تقريبا، فما عجبوش سعره والكلام ده بعد ما فكه، فجاب لي الجهاز وقال لي انا عايز اركب الشاشه على الجهاز ده. طبعا احنا هنشوف الجهاز ده وهتشوفوا الجهاز وهو مفكوك. طبعا زي ما انتم شايفين التليفون البصمه لوحدها والشاشه لوحدها والهاوسنج لوحده والبطاريه لوحدها والفريم الشاشه بالبورده لوحده. طبعا احنا مطلوب ان احنا هنجمع الجهاز زي ما انتم شايفين. طبعا اللي بيتفرج عليا اول مره سبسكرايب للقناه وتفعيل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. تعالوا هنخش على قسم الصيانه وهنتفرج ازاي نجمع الجهاز اوبو 53. اتفضلوا معانا.
Thank you.